انتم على بالكم انا على بالي sans سمير. كي راكم صحاباتي؟ على بالي بلي راكم ملاح، اقسم لكم بالله الا راكم ملاح، لا راكم ملاح وانا راني مليحة. اليوم كاع رانا ملاح، اليوم ما كانش قدنا، ما كانش كيفنا. اليوم راني فرحانة، اليوم راني فرحانة يا سيدي القاضي. اليوم راني فرحانة يا سيدي القاضي. يا ودي شطاحت، يا ودي زغرت، يا ودي درت رايي، يا ودي درت اللي ما تندارش. ها والله اختي لا درت اللي ما تندارش، بردت قلبي حتى راسي يتزير عليا. اوه اقسم لك بالله الا بردت قلبي يا اختي العزيزة. ما شتينيش، ما لا ما شفتي والو، ما شتينيش كنت ندير. ها كيما تقولهاش لولي، ها ما شتينيش كنت ندير. إيه. راكي راطيتي، راكي اسني شعل الضو ونجيسو. ها عندكم معايا لولي فزدت كامل الدار، لازم نعاود نفرس. اغتنمت الفرصة كي شافتني فرحانة ولاهيه، اغتنمت الفرصة. هيا هذا زمار ما عرفتش كيفاش يشعل على ببرنا. طفات الانترنت. الف مبروك للسنغال وتحية الجزائر. هاي والله يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. الحمد لله، يكثر خير ربي. الحمد لله حمدا كثيرا. زغرت حتى بحيت يا ودي. انا الدار تاع الدار تخلطت، قسما بالله غير الدار تخلطت. لولي كي شافتني لاتيا ثقبت الدار، ثقبتها هكذاك ولا همني. دوك نفرز كل شيء. المهم انا فرحت ولا همني، المهم انا فرحت. مبروك السنغال، تحية الجزائر. واختي الحمد لله يا ربي. يا اختي طاروا، يا اختي، يا اختي داروا جنحين، يا اختي، يا اختي عمت لهم، شدوا الارض بيدهم، شدوا السما بيدهم. وعمت لك طاروا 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 طاروا، ولاو يقدحوا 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 هكذا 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 طاروا. طاروا. انا دورة دورتي نلقاهم يهضروا فينا الجوارين، الجوارين كليتونا يا ابن عمي. الجوارين مش عاجبهم الحال، الجوارين راهم غايرين منا، الكاس لينا، الكاس لينا، الجوارين راهم غايرين منا، الكاس. وين ندور راسي نلقاهم، نلقاهم كلاونا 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 كلاونا، داروها في جيبهم. قال لك ما كانش. اليوم اكبر خيبة امل تحصلت عليها الجوارين اللي عمرهم ما كانوا جوارين. اليوم الجيران امل كبيرة للغاية. هذه حالة اللي ما يشدش في ربي ويتعنتر ويسوي عنتر. يسوي حاله عنتر، يقول يا ارض اشتدي ما حدا ادي. الله كبير، الله فوق، الله بيشوف، الله ما يحب الظلم، الله ما يحب الظلم، الله ما يحب الظلم. ليش ما تعرفون انه الله يتركك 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 وبعدك يسرف عليك الحبل؟ ها يجيبك كما قالهاش يجيبها لك من التالي. الشح الشح يا قلبي، الشح يا قلبي، اه يا قلبي، والشح يا قلبي، اه يا قلبي، الشح. كليتونا، درتو فينا، ما خليتوش فينا، ضربتوا ولادنا، حقرتوا ولادنا، هدرتوا فينا، درتوا فينا. ربي ربي حنين كريم. ها زادوا غير وسخوا سمعتهم. والله العظيم. داروا غنية مسكين على رؤوف، زعما يعايروا فيه. طاروا طاروا طاروا. بات لهم خلاص، شدوا السما بيدهم. شح. هذه حالة اللي ما يقولش على ربي ويسلم امر ربي سبحانه. صاي قال لك الا ندوها، خاص شوية يكفروا يخرجوا من دين محمد عليه افضل الصلاة والسلام. انا راني مع الشغل هكذاك. ام امير زغرتي وعاودي هكذاك، صحيتي. يستاهلوا يستاهلوا، هما اللي بداو، احنا رانا نرجعوا غير في ضربتنا. هما اللي حقروا، هما اللي ضربوا، هما اللي هضروا، هما اللي فرطوا في وليداتنا كي راحوا ليهم، هما اللي سبقوا للعيب، هما اللي سبقوا للعيب، مش احنا اللي سبقنا للعيب. انا اخر مرة شتوني اش قلت؟ قلت لكم ان شاء الله تربح الجوارين، قلت لكم ان شاء الله يربحوا، قلت لكم انا عندي يربحوا الجوارين وما يربحوش هذوما تاع الباكادوغو، هذوما ما نعرفوهمش. تمنيت لهم يربحوا، تمنيت لهم، بصح كي شفتهم هكذا وكلوا وليد بلادي مغرف تاع طعام، ومن بعد قالوا له قول تحيا مالك ولا ما عرفتش وشنو، وقفوها له في صدرو. ما جبت لك تاكل إفو لازم تهدر، شراني انا نقولك ما تحقريهش. رؤوف دخلوه الأكبر سجن فيك يا حتة وفيك يا حارة، وضربوه. هذوك المشجعين ضربوهم وطفوا عليهم الضوء وخلوهم برا هكذاك في الزناقي يطايشوا. ولاد بلادي راحوا شراو بدراهمهم الماكلة وشراب وكلاو وعايرونا، قال لك جيتو كليتو عندنا، كليتو هذه وكليتو هذه، كليتو، كلينا بدراهمنا، كلينا بدراهمنا يا قليعبوك، كلينا بدراهمنا. راحوا كلاو بدراهمهم، ما راحوش يطلبوا مدوا يديهم. علاه انتم كي كنتوا توكلوا في هذوك تاع السينيغال وتوكلوا في تاع الكوديفوار وتوكلوا في البلد الفلاني، قلتوا لهم بلي كليتوا عندنا شربتوا عندنا، غير كلاو بدراهمهم. علاه حنا كشرينا بدراهمنا وزدتوا عايرتونا قلتوا كليتوا عندنا؟ اكيد ناكلوا عندكم parce que رانا في بلادكم، بصح رانا نشرب بدراهمنا. والله كلاونا ربي سبحانه حنين كريم، ما يصح الا الصحيح، ما يصح الا الصحيح. والظلم ما هوش مليح، الظلم ظلمات يوم القيامة. شحال راهي الساعة عندك دوكا؟ راهي 5:30 تاع العشية. مبروك السنغال، واه اختي مبروك، الف مبروك ان شاء الله يتهنوا فيها. هذا جهدهم هما طايرين، ربي سبحانه ما يظلم عبده. على بالكم. ديما انا نقولها لكم وانتم ما تسمعونيش لهضرتي. ما قلت لكمش يا البنات انتقام الله اكثر من انتقام الانسان؟ ما قلت لكمش باللي ضربة ربي اقوى بكثير من ضربة الانسان؟ قلتها لكم ولا ما قلتها لكمش؟ ربي سبحانه خلاهم تجملوا كاع كي عظم الراس، خلاه ماما خلاهم كاع تجملوا في صطاد. هذاك الصطاد ما نعرف شحال فيه من بنادم، اكثر من 20,000 بني ادم. صطاد معمر باكثر من 20,000 بني ادم، تجملهم كي عظام الراس وخزاهم. تخزاو خزيه وحده، تخزاو في دقيقة واحده، في لحظة واحده، خزاهم ربي جميعا. خلاهم حتى للاخر وقرض عليهم ربي سبحانه، باش تعرف يا ربي سبحانه كيفاش ينتقم. على بالك عمرك ما تخلي يعني واحد كي وكل ربي صعيب والله العظيم. انتقام ربي سبحانه يعني تقعدي مستغربه لدرجة يغيظوك. تبهديله في بلادهم، في صطادهم، اكثر من 20 بني ادم يتفرج، الدنيا مقلبه. خرجوا الراس هابط الارض، دموع في العينين، خرجوا مذلولين. كيما حقرتوا، كيما تبليتوا، وكيما تدنيتوا لولاد الشهداء، كيما تدنيتوا لوليدات بلادي، ربي خلص فيكم. وكما تدين تدان، حسبي الله ونعم الوكيل. وربي خلانا نشمتوا فيكم، ويا ما احلاها من شماته، يا ما احلاها من شماته. اي والله يا ما احلاها من شماته. هذه اسمها شماتة القرن يا ابن عمي. واه صعيبة والله لا صعيبة. البرد عندنا يقتل، وخرجوا يفرحوا كيما خرجوا هما فرحوا. اختي من حقهم، اختي كيما قالش رجعنا الضربة، هما الاولين فرحوا. على بالك حنا كي خسرنا وقصاونا خرجوا بالمحارق وخرجوا بالطونوبيلات يزمروا ويصفروا وفرحوا ونضوا ينطوا وداروا فينا اللي ما تندارش، داروا فينا اللي ما تندارش. وربي سبحانه وحنا سكتنا ما هدرناش وسلمناها لربي سبحانه. les joueurs تاوعنا تحقروا، اللي يجي كيما قالهاش يدير كيما هكا يعطي له الصفرة، يدير كيما هكا يعطي له الصفرة، يطلع راسو يعطي له الصفرة. هز صلادي نتاع الصفرة وقاعد يوزع فيها على وليدات بلادي. سكتوا ما هدروش وطموها في قلبهم وخرجوا كيما قالهاش مصري بكل تم، سكروا فابهم وخرجوا وسلموا امرهم لربي سبحانه. شافي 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 كيفاش ربي سبحانه انتقم لنا، وانتقم للمصريين، وانتقم من كل دولة تعاملوا معها بالخبث. قد ما شراو هذاك وش يقولوا لهم البنات اللي مد الصفرة، شي يقولوا لها الله لا تربحوا كاع عطيه ضربة ان شاء الله، هذاك مدود المنتن. اما ضحكتينا، لا اختي ما ضحكتكمش، انا راني نهدر في الواقع والله العظيم. هذا باش تعرفي ربي سبحانه شحال l'arbitre هذا ولا شي يقولوا له هذا، شتي شدار فينا هذاك، ها مدود المنتنه الفايحه. حسبي الله ونعم الوكيل. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. بكاهم كنسة ايه ام معتز الشح، هذيك راها دعوة ام رؤوف اللي عندها 10 ايام ما كلاتش، هذيك دعوة ام رؤوف. حرقوا كبدة ام مسكينة تبكي على وليدها، حاطينه في السجن كأنه ما بعرف شو سوى. حقرة حكم، اي الحكم كان معاهم، يضلوا يشروا في الحكام ويشروا في تخزاو في اخر لحظة، تخزاو خزية ولا يا ما احلاها من خزية. الشح الشح، حنا كي عاد ربي معانا، وصافيين ولعبنا بعرق. احنا في 2019 كي لعبنا بالعرق وما لعبناش ما شرينا ما والو، لعبنا كلشي كما قالها شكورة 100%. لحقنا وفي la fin ربي ما خلاناش. وشفتوا وش صرا اخر اللعبة لعبوها في ام درمان، وشفتوا وش صرا. ربي سبحانه ما خيبناش، وفي اللحظة الاخرى وربحنا. علاش؟ parce que وليدات بلادي مساكن ما استخدموا لا حيله وطلعوا، يعني كانوا يلعبوا المباراة كامل بكل يعني روح رياضية لحد ما تحصلوا على الكاس. هذو ما خوبثوا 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 منا خوبثوا منا وطلعوا، خوبثوا منا خوبثوا منا وشراو منا وداروا منا وبزنزوا منا وزادوا طلعوا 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 طلعوا. خلاص يا ابن عمي، نتوما اصلا normalement تخرجوا في الدورة الاولى، normalement تخرجوا. ايا قاعدين غير تشروا في الحكم، تشروا في منا حط دراهم منا حط دراهم منا حط، خلاص عييتوا. ايا لحقتوا كيما قالهاش المول الفول، لحقتوا للمول الفول وقاريتوا. هيا مالا هذاك ربي سبحانه، انتقام ربي سبحانه. ذاك ربي سبحانه قال لكم ريتو زوايكم هنا وتحبس ça y est. المهم البنات اخليكم، راني مشغولة، غدوه ان شاء الله. يلا مع السلامه.